أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأحوال محمد وأصحابي محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركة محمد وبيعة محمد وبراق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا ثناء محمد وثوابي محمد وثمات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجعد محمد صلى الله عليه وسلم. يا حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه
وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيقي محمد ورضاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوق محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدقي محمد وصوم محمد وصلاتي محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ضيائي محمد وضمير محمد وضحائي محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمتي طلعة محمد وطهارة محمد وطهري محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ظاهر محمد وزهر محمد وظل محمد وزهوري محمد وزفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة عشق محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار
محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخري محمد وفقري محمد وفراقي محمد وفضل محمد وفضيلتي محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشفي محمد وكوشش محمد وكتابتي محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقتي محمد ومجاهداتي محمد ومشاهداتي محمد وملاحظ محمد ومساحتي محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ناز محمد ونمازي محمد ونصير محمد ونقيل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورودي محمد ووقاء محمد ووجودي محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمتي همة محمد وهدايتي محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يا لمحمد ويكانكي محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب
المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا